حنا عندنا التسيير وحنا تنسيرو. تيجيو الناس، كاين اللي عاجبو الحال، كاين اللي ما عاجبوش الحال، هذاك الشيء من حقه. هاد الاتهام الكاذبة ما عندنا ما نديرو بها، هادشي تيضر في الخاطر. المشكل هي جينا حنا على ازمة وتنفكوا الازمة ديال الناس ماشي ديالنا، وهكاك وعندنا النقد. الناس غرقوها، ماشي غرقوها، غرقات واحد المبالغ اللي ما يقدرش عليها الكاك. هذا العام خاصنا كاين واحد القطار السريع اللي غيبدل الكره المغربية باستثمارات المستثمرين، خاصنا نكونوا في هذاك القطار، خاصنا نقلبوا على مستثمرين اللي غادي يستثمروا في الكاك ويكبروا الكاك. وحنا خاصنا هذا العام غنلعبوا على الصعود وغير الصعود باش نركبوا في هذاك القطار. وطلعنا غنقدم استقالتي، ما طلعناش غنقدم استقالتي. غنكون حيدت المديونيه، غنكون رديت الكاك لواحد la stabilité، المديونيه لا نزاعات، المديونيه غير، وغيكون الخير ان شاء الله. وهادشي اللي كاين. حنا هذا العام على الصعود، parce que العام الجاي الا طلعنا الجمهور القنيطري تيستاهل يلعب على الالقاب، وباش تلعب على الالقاب خاصك ميزانية. كاع اللي تيلعبوا على الالقاب راه تيفوتوا 6 المليار، 8 المليار، 10 المليار، وحنا ما عندناش هذيك القدرات باش نجيبوا هذوك الموارد. هذا هو الحقيقة. الا جا مستثمر غيكون عنده اهداف وغيسطرهم وغيكون عنده des budgets، وهذوك les budgets اللي غيكون عنده راه يقسمهم، هذا ديال الانتدابات، هذا ديال هادي، هذا ديال لا غير حقوق اجتماعية هادي، وغنخدموا وغيخدم في رياحيه، وغيلقى فرقه ما عندها لا دين لا والو داخل عليها، بدون دين وبدون مشاكل، وغيلقاو البنية التحتية شوية تقادات على قد الموارد ديالنا، وربي كبير.